السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يتعرض المنتخب الوطني وبخصوص المدرب الوطني جمال بلماضي إلى العديد من الانتقادات هذه الأيام، وهذا ما لا نريده في كرة القدم خاصة في المنتخب الوطني، حيث أنه يؤثر سلبا على سير المنتخب الوطني وعلى نتائجه. ندخل مباشرة في الموضوع، حيث أنه تعرض الناخب الوطني جمال بلماضي منذ يومين لحملة سخرية كبيرة شنها ناشطون جزائريون وصفحات على مواقع التواصل الاجتماعي بسبب النجم الدولي محمد أمين عمورة، حيث وجاءت حملة السخرية الكبيرة التي تعرض لها جمال بلماضي بسبب استمرار النجم محمد أمين عمورة في التوهج رفقة ناديه سانت جيلواز البلجيكي، حيث أنه بمواصلته هز شباك الخصوم بين جولة وأخرى وفي هذا الدور البلجيكي. وأعاد الكثير من الناشطين الجزائريين تداول مقطع فيديو لتصريح مثير أدلى به جمال بلماضي، حيث أنه قال بشأن عمورة بعد الخسارة أمام منتخب كوديفوار والإقصاء من نهائيات منافسات كأس إفريقيا 2021 أنه استصغر اللاعب يومها مهاجمه الدولي، حيث قال إن مستوى عمورة لا يرقى إلى البطولة بحجم منافسة كأس إفريقيا. وأضاف مدرب كتيبة الخضر: عمورة ينتظره عمل كبير اليوم، تلعب أمام لاعبين مثل هالير أفضل هداف في رابطة أوروبا وتتحدثون عن عمورة يعني باستغراب، حيث أنه قال: وبسبب تلك التصريحات المثيرة واجه بلماضي هجوما شرسا من قبل ناشطين وإعلاميين وتقنيين كثر اعتبروا أن ما قاله الناخب الوطني استنقاص كبير من شأن مستوى وقدرات النجم محمد أمين عمورة. وبات صاحب 23 عاما يقدم مستويات كبيرة رفقة ناديه في بلجيكا، حيث أنه قدم وسجل عدة أهداف الموسم الحالي شدت أنظار الصحافة العالمية ومديرين فنيين لبعض أكبر الأندية الأوروبية. وكان النجم المنتخب الوطني قد توهج بشكل كبير يوم الأحد الماضي في لقاء المنافس كلوب بروج البلجيكي بتسجيله ثنائية منها هدف عن طريق مقصية رائعة جدا. ووصل محمد أمين عمورة إلى هدفه الثامن خلال 9 مباريات، وهو معدل كبير وجيد جدا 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 لعبها رفقة سانت جيلوز في منافسة الدوري البلجيكي الموسم الحالي، فضلا عن هدف آخر في منافسة الدوري الأوروبي. ودون شك واستنادا لتألقه الكبير مع ناديه البلجيكي سيكون المدرب الوطني جمال بلماضي مضطرا لاستدعاء عمورة لخوض تربص المنتخب الوطني منتصف الشهر الحالي. وبات الناخب الوطني جمال بلماضي يواجه حتمية الاعتماد على المهاجم في المباريات بشكل أساسي في المباراتين، مباراة الصومال ومباراة الموزمبيق، خلال مستهل لتصفيات نهائيات منافسات كأس العالم 2026. نتمنى أن نكون قد أفدناكم، والسلام عليكم، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب للقناة.